ولكم هاي اعتبروها بصمة تحذير، شيء اكيد الصاعد لكم على المايك الخرب وديع المنبجي قائد اشباح 941 الملقب بعار الخطير. ويا بعد روحي وعلى البيك السبع بواتين الرقاوي يا بعد عمري، شبح من اشباح 414 والمترك بكم على الهوس شيء اكيد ضمير فداء الرق يا بعد روحي. ولكم جروا لي اكساس خوات اخو القحب الكافر سبع المرجل اللي عاد مضرب العياري يابا كفيلك الله محمد انت كلش فرخت النياري ولا كان نجت نسوانك بعياري ولا كنت كلك فرخ حبوب اختك تاكل الزبوب ادفع بكيس امك حتى زب المحبوب يلعن ابوك لبل خلفوك ابن القحبه. ها الليلة انيك اختك صغيرونه ادفع بكيس حتى الليمونه انيك اختك اللي اسمها امونه يلعن ابوك لبل يقولوا لها امونه. ها ابن القحبه اصعد ولا الليلة انيك اختك بزب الحصان الليلة انيك اختك وخليها ما تنام عارب كس اختك دخله اختك تقول حرام. يلعن ابوك لبل خلفوك. ها جواد ابن الجواد الليلة نيك اختك بكل الحروف يلعن ابوك لبل هذا يقولوا له خروف نيك اختك على صدر امك ولك خاوة ابن القحبه الليلة نيك اختك بزب الحصان وادفع بكس اختك زب يزب غنام يلعن ابوك لبل يقولوا له حنان ولك ابن القحبه. الليلة نيك اختك اللي اسمها ياسمين ادفع بكسي حتى السكين يلعن ابوك لبل يقولوا له المسكين ولك ابن القحبه بن بالع تم العيور انت اختك كلها متنطيز كبير. ها يلعن ابوك جواد ابن الجواد. الليلة نيك اختك على الصخرة الليلة نيك اختك المهره ادفع بكسي حتى الحجرة يلعن ابوك لابو هذا اللي يقولوا الصخرة شو على كس.